صلى الله على النبي محمد. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونزلا رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا حسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء الله نصيبا وجنة فردوسا ونعيما مقيما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من هاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحب حوزة الإسلام واجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشيدا يعز فيه أهل الطاعة ويذل فيه أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وأدخلنا الجنة الفردوس، وأدخلنا الجنة الفردوس مع الأبرار. اللهم ارزقنا مرافقة النبي في الجنة وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم لك الحمد على التمام ولك الحمد على الختام. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن سيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اكتب الأجر والمثوابة لمن قرأ هذا الختم أو سمعها أو حذرها أو عمن على دعائها. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن سيرقى. اللهم حذرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك. ما لنا إله غيرك فندعو وما لنا إله غيرك فنرجو. اللهم فاغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل صلاتنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا وتقبل دعاءنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ولا تردنا بعد هذا الدعاء خائبين ولا عنها بجودك مطرودين يا جواد يا كريم. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.